الذين حضروا هذه الجنازة يعني رحمة الله عليه من زملائه في الإعلام، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن هذا الرجل يستحق كل هذا الاهتمام ويستحق كل بعده. واغفر لنا وله برحمتك يا رب العالمين. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من قولك الحق وأنت القائل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، فهو رجل مؤمن نسأل الله له الثبات إن شاء الله. اللهم اجعل القرآن العظيم له في قبره مؤنسا ويوم القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا. اللهم وسع له في قبره مد البصر. اللهم اجعل قبره هذا روضة من رياض الجنة. اللهم ثقل ميزانه بالحسنات واجعله يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم إنا نسألك بأهله وعائلته وكل من فقده من أبنائه وأحبابه وأصدقائه وزملائه، اللهم ألهم منها وعظم لهم الأجر فيها يا رب العالمين. اللهم إنك عفو لنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم يا رب العالمين، واجعلنا في هذا الوطن آمنين مطمئنين لا فاتنين ولا مفتونين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وعظم الله أجرك جميعا. الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله مولانا العظيم. بقلوب راضية بقضاء الله وقدره تلقينا نبأ وفاة المغفور له علي دراع رحمة الله عليه. علي دراع مجاهد من مجاهدي أسرة الإعلام الوطني، أدى واجبه كاملا وأدى رسالة الإعلام الوطني النبيلة، فكان عن جدارة واستحقاق من أدرع الأسرة الإعلامية. أمام هذا المصاب الجلل أدعو الرحمن أن يلهم ذويه الصبر والسلوان، وأن يدخله فسيح الجنان، ويجعله مع النبيين والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارحمه برحمتك، فكان من الإطارات السامية المخلصة لهذا الوطن، وكان متشبعا بالقيم الوطنية التي استمدها من أسرته المجاهدة. ثانية، أمام هذا المصاب الجلل ندعو له بالرحمة والمغفرة، والسلام عليكم. نودع اليوم عمي علي دراع الإعلامي المخضرم. شخصيا يعني تعاملت معه لسنوات، تقريبا 15 سنة في الشروق. كان في مكانة الوالد، كان دائما ينصحنا يوجهنا، أحيانا يعاتبنا، كان يتدخل دائما لحل الخلافات بيننا بطريقة تتسم بكثير من الحكمة والرزانة. عمي علي دراع يعني ينتزع احترام كل من يتعامل معه، سواء من الإعلاميين أو من السياسيين أو من الناشطين أو من المواطنين بشكل عام. يحظى باحترام كبير، بوقار كبير في المجتمع. نودعه اليوم ويتركه، يعني ترك فراغا كبيرا في الساحة الإعلامية باعتبار الوزن الذي كان يمثله عمي علي دراع، ربي يرحمه إن شاء الله ويوسع عليه. الرجل بالفعل قامة إعلامية. أستاذ علي مدرسة. أنا بداياتي الأولى كانت في جريدة المساء، فعرفت هذا الرجل عن قرب. الرجل كان